اتفقت وياها بس تدز الصور، ادز امي وادز مشي كبرها. رفضت بالبداية وعاندت حيل، لان بس المشط شايف شعرها. المهم دزتهن وظليت فرحان وقلت لازم اهددها بسترها. صح طيب عطرها هواي، بس كان عطر فلوس اطيب من عطرها. قضية انسانة ماتت. ماتت؟ شلون؟ هاي الحادثة انت اللي خططتها. ماتت ضحكة كانت تارس البيت. يا انت وحضرتك دخلتها. ابوها وطحت من طاحت شفتها، من انولدت ومن ماتت شلتها، من انولدت ومن ماتت شلتها، قبل دفعة الكرسي.